السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا على خير ان شاء الله، وتكونوا كتجتهدوا، والله يجعلها لكم الارزاق ان شاء الله، وطبيعة الحال تكون فيها خير، واللي ما فيها خير الهلا يعطيها لنا. كنتمنى الا بغيتوني نشرح لكم شي حاجة كتبوها ليا في لي كومونتير. اليوم ان شاء الله غنديروا تتمة الجزء الاول ديال القواعد ديال اللغة الفرنسية. تبعوا معايا، غنشرح لكم بطريقة بسيطة جدا جدا جدا. غنبداو بلي كومبليمون دوبجي. كاين دو تيب دو كومبليمون دوبجي، كاين كومبليمون دوبجي ديريكت وكاين كومبليمون دوبجي انديريكت. كومبليمون دوبجي ديريكت ما كيكونش فيه بروبوزيسيون، وديما كنطرحوا لا كيسيون بكي و كوا. مثلا باغ اكزومبل عندي il mange des abricots. كي mange ولا كوا mange. صافي واضح. كوا mange il mange des abricots. شنو كياكل دي زابريكو. واضح. بالنسبه للسي او اي ضروري كتكون ما بيناتهم اون بروبوزيسيون. شنو هي ا و دي و افيك و اون. هادو هما دي بروبوزيسيون. مثلا وكتطرح وكتعطي لا كاستيون با ا كي، ا كوا، دو كي، دو كوا، افيك كي. مثلا باغ اكزومبل نعطيو هاد لا فراز il parle de ses vacances. il parle de quoi؟ il parle de ses vacances. علاش كيهضر على العطله ديالو. كنظن واضح. يعني سي او دي كتكون ما كتكونش فيه اون بروبوزيسيون ياك، وكنطرحوا لا كاستيون بكي و كوا. و سي او اي كتكون فيه لا بروبوزيسيون وكنطرحوا لا كاستيون با كي، ا كوا، دو كي، افيك كي، اكسيتيرا. واضح. انتقلوا دابا للديسكور. on a trois types de discours. discours direct, discours indirect ou discours indirect libre. شنو هو الديسكور ديريكت؟ ديسكور ديريكت هو الخطاب اللي كنخرجوه حنا من فمنا، يعني الشخص كيكون حاضر. ديسكور انديريكت شنو هو مثلا قالت صاحبتي شي هضره، انا كنقبض ديك الهضره ونقولها نيابه عنها. هذاك هو الديسكور انديريكت. ديسكور انديريكت ليبر كيكون مخلط فيه جوج ديال لي ديسكور ديسكور ديريكت و ديسكور انديريكت. واضح. دابا ننتقلوا للتحولات اللي كتوقع في الديسكور. نمشيو للتغيرات اللي كتوقع ملي كنحولوا الديسكور ديريكت لانديريكت. مثلا اسكو كترجع لنا سي، كيسكو كترجع لنا سوكو، كوم كترجع كوم، كتبقى هي هذيك ما كتشونجاش. بوركوا كتبقى هي هذيك ما كتشونجاش. ايسي كترجع لا مانتونون سو مومون لا. كذلك كاين افونتيير تترجع لنا في ديسكور انديريكت l'avant la veille, hier la veille, aujourd'hui ce jour-là, demain le lendemain, après-demain le surlendemain, cette semaine-là, la semaine dernière, la semaine précédente, l'année dernière, l'année précédente. كنظن واضح. هادو فاش تلقاوهم في الديسكور ديريكت غتحولوهم لديسكور انديريكت. كذلك كتوقع تغيرات حتى لو طون فاش مصرف، من فاش غادي ننتقلوا من الديسكور ديريكت للديسكور انديريكت. الا كان عندي في الديسكور ديريكت الفيتور كيتحول الكونديسيونال بريزون ياك. وهاد الفرصه هادي نشرح لكم باش تعقلوا على الكونديسيونال بريزون. كونديسيونال بريزون كيكون لانفينيتيف، يعني كتكون في الفيتور وكنضيفوا عليها لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. يكون لو فيرب ا لانفينيتيف مثلا وكنزيدوا عليه لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. واضح. فيتور antérieur في الديسكور ديريكت كيتحول لنا كونديسيونال باسيف ديسكور ديريكت، يعني لو فيرب être بلس لو بارتيسيب باسي مصرف في الفيتور. هذاك هو كونديسيونال باسي. البريزون كيكون عندي في الديسكور ديريكت كيتحول لامبارفي. في الباسي مثلا باسي كومبوزي كيتحول بلس كو بارفي. كنظن واضح شنو هو بلس كو بارفي. هو لو فيرب ولا لوكسيليير être ولا avoir كيكون مصرفين في البارفي وكنزيدوا عليه البارتيسيب باسي دو فيرب. واضح.
نمشيو نديرو التطبيق. il m'a dit je vais bien. يلا هذا ديريكت نحولو انديريكت. il m'a dit que نحيدو ديك دو بوين ديك لو غيومي ونعوضهم بكو. جو غترجع لنا il لان غنهضروا عليه هو، يعني ديسكور انديريكت. il allait فاش صرفناها في لامبارفي حيتاش allait في لو ديسكور ديريكت كانت في البريزون. بيان واضح. ودرنا كو حيت فراز ديكلاراتيف صافي. نمشيو ليكزامبل الثاني. je vais tout vendu. il m'a dit qu'il avait tout vendu. واضح. il m'a dit je téléphonerai. il m'a dit qu'il téléphonerait. واضح. il m'a dit nous aurons terminé le travail. il m'a dit qu'il nous aurait terminé le travail. كنظن واضح حيت طبقنا غير لو طون. غنتقلوا دابا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. هما اشمال الاشاره هذا وهذه هي. عندنا سو و سو افيك تي. سو كتقال الماسكولين المذكر سينغولير المفرد، مثلا سو غارسون. و ست كتقال سو افيك تي بلوتو. سو افيك تي كتقال الكلمه اللي كتكون مبديه بفويال. عندنا 5 لي فويال، والكلمه اللي كتكون مبديه باش ميات الاش اللي ما كتنطقش. واضح. نمشيو ست افيك دو تي كتكون المؤنث المفرد فيمينا سينغولير. سي كتكون ليهم بجوج، سي المؤنث والمفرد. كنظن واضح. نمشيو دابا نهضروا ولا فوقاش نكتبوا ديك تو افيك اس و تو افيك او اكسيتيرا. مثلا تو افيك تي كتكتب مباشره موراها كيجي موراها لو ولا ال ابوستروف، يعني خص يكون الكلمه اللي موراها ماسكولين. توس افيك اس كتكون مذكر الجمع، يعني ماسكولين بلوريال، يعني خصها تكون موراها لي او بيان دي. بالنسبه توت افيك او كتجي موراها لا ولا ال ابوستروف. بالنسبه يعني مفرد مؤنث. بالنسبه لتوت او اس في التالي كتجي موراها مباشره لي، يعني يعني جمع المؤنث. كنظن واضح. نمشيو دابا للجروب نومينال سوجي والجروب فيربال. فوقاش كنهضروا على الجروب نومينال سوجي هو اي حاجه كتعلق بالسوجي، يعني غير سوجي، سواء كان هاد السوجي جو برونو بيرسونال زعما جو تو il و elle و nous vous etc، سواء كان ان نون بروبر مثلا الاسماء ديال العالم ولا اسماء ديال المدن ولا ان نون كومان بحال مثلا اوم لي زيليف مثلا ديال نون دانيمال اكسيتيرا، ولا كيكون مجموعه الاسماء بحال مثلا بنت خالتي مثلا بنت خالة جداتي ولا شي حاجه بحال هكا. مثلا فاطمه مثلا لا في دو ناديه، هذا كيتسمى سوجي، كيتسمى جروب نومينال سوجي. كنهضروا على جروب فيربال. فوقاش كنهضروا على جروب فيربال هو من لو فيرب ورد لتحت صافي، سهله مهله. جروب نومينال كيكون غير سوجي، جروب فيربال هو من الفيرب ورد لتحت. انتقلوا دابا سوبوردوني. نحاول نقرب لكم سوبوردوني لان فيها بزاف. سوبوردوني فين كتكون في اون فراز كتسمى فراز كومبلكس. فراز كومبلكس فيها الاولاني كتسمى برينسيبال والجزء الثاني كتسمى سوبوردوني. هاد سوبوردوني باش كنعرفوها بعدا سوبوردوني كيكون لاصق فيها ان برونون سوا ريلاتيف سوا conséquence, soit de cause, soit de but, etc. مثلا باسكو كوم هذيك منكم الارض لتحت كتسمى سوبوردوني. هاد سوبوردوني فيها جوج النواع، فيها
subordonné relatif ديما كيكون فيها que ولا كي. فاش كنشوف que ولا كي كنعرفها subordonné relatif. subordonné conjonctif فيها جوج النواع، فيها subordonné conjonctif circonstanciel، subordonné conjonctif complétif. حنا ما كنخدموش بكومبليتيف، ديما كنخدمو بسيركونستانسيال. غتقولي كيفاش غنعرف السيركونستانسيال؟ كتكون فيها سيركونستانسيال دو كوز، دو كونسيكونس، دو بوت، دو طون، مهم دو مانيير. هادو كلهم خصك تحفظ ليهم، ماشي كاين شي مرات كنفهمو غير المعنى، تحفظ ليهم الادوات ديالهم بحال دو طون كون، دو كيل مومون، بحال هكا. دو كوز كاينه كوم، باسكو، كار، اتوند كو. هادو كاملين عندهم لو طون، حيت فيها بزاف، خاصها بوحديتها حلقه كامله ديال الشرح. المهم انا حاولت ما امكن نقربها لكم. انا عطيتكم نبذه ديالها على سوبوردوني باش الا عطاكم في الكي سي ام تكونوا عارفينها. انا نخليكم هاد ليكزامبل هادو ديال الادوات ديالهم وفوقاش كيخدموهم مع لو طون. مثلا انديكاتيف سوبجونكتيف كونديسيونيل. شوفوا نمشيو دابا لي برونون. كاين لي برونون بيرسونيل هي من جو حتى ال افيك اس، هادوك هما لي برونون بيرسونيل. لي برونون ديمونستراتيف هو سو، سيل، celle-là ou celle-ci, celui-ci, celui-là, etc. Le pronom possessif ou le mien, le tien, le sien, le nôtre, le vôtre, la leur ou bien les leurs. Il s'accorde هذه en genre et en nombre. شنو هو nombre؟ هو العدد. en genre هو féminin ولا masculin. كنظن واضح. Les pronoms indéfinis هي aucun, aucune, quelqu'un, plusieurs, rien du tout. Les pronoms relatifs كما قلت لكم في les subordonnés هو qui, que, quoi, dont, où, lequel, laquelle, lesquels, lesquels, quiconque. هادو هما le pronom relatif راه كيكون subordonné. Le pronom interrogatif كيكونوا في des questions qui, que, quoi, laquelle, lesquels, lesquels, etc. دابا غنهضروا على لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي فيها بزاف ديال انواع لي زادجيكتيف. ادجيكتيف راه هي الصفه، ولكن نهضروا على حاجه او على جوج ديال الانواع تقريبا. دابا نهضروا تريبي اي ابيتيت. واضح؟ هاد الجوج اللي قدامكم كيبين لكم لي زادجيكتيف اي ساكورد اون جونر اي اون نومبر. واضح؟ يعني سينغولير ماسكولين سينغولير ماشي هي فيمينين سينغولير. مفرد مؤنث ماشي هو مفرد المذكر. مثلا ماسكولين بلوريال ماشي هو فيمينين بلوريال. واضح؟ اي ساكورد صافي. اما بلوريال هو الجمع، اما كنزيدوا له اس ولا اكس هذا ديال المذكر، ولا كنزيدوا له او اس ديال المؤنث، ولا اكس كتبقى على حسب الكلمه، حيت هذا فيها بزاف ديال التشعبات. نمشيو للادجيكتيف ابيتيت. هي هاد الادجيكتيف هادي كيجي مباشره مور لو نو او لا مباشره قبل لو نو، اما مور لو نو واما قبل لو نو. بحالاش؟ بحال ان بوتي شيان اللي عندنا هنايا، ان بوتي شيان صافي. يعني مباشره قبل لو نو، ما موراها ما قدامها لا بروبوزيسيون ولا فيرب ولا حتى شي حاجه. يعني بوتي ادجيكتيف ولا شيان لو نو. واضح؟ اولا نعطيو مثال l'adjectif mort ou la mort le nom. L'adjectif mort le nom. Une fille sage. هيا لا فيه هو لو نو وموراها مباشره زات ساج، فتاه مهذبه. الصفه ديال لا في الي ساج هادي adjectif epithet. l'adjectif epithet كتجي مباشره اما قبل او بعد الاسم. واضح؟ امشيو دابا l'adjectif attribut. اتريبي باش كنعرفوا بان الجمله فيها لادجيكتيف اتريبي، يعني ما بين الصفه لادجيكتيف او لو نون كيكون واحد لو فيرب. هذاك لو فيرب شي مرات كيكون فيرب، اغلبيه كيكون لو فيرب ديتا، être, devenir, paraître, passer pour, rester, sembler. يعني ما بين le nom ou l'adjectif كيكون verbe. Par exemple, les vacances lui semblent gâchées. Les vacances lui semblent gâchées. باينه بان هاد العطله اتفركشت.
يعني ما غتكونش العطلة. يعني adjectif attribut، في l'adjectif attribut كيكون ما بين لو نون و l'adjectif un verbe. واضح؟ enfin ختامه مسك les figures de style. كاين سيدي نبداو بلا كومباريزون. شنو هي لا كومباريزون؟ هي تشبيه. لا كومباريزون هي تشبيه بأداة تشبيه. واضح؟ بحال مثلا كوم. واضح؟ لا ميتافور هي تشبيه بدون أداة. مثلا la fille un ange par exemple. بيريفراز هي استخدام تعبير عن كلمة واحدة. مثلا لو كابيتال دو فرانس، عاود ما نقولو باري قلنا لو كابيتال دو فرانس. واضح؟ لا بيرسونيفيكاسيون هي كنعطي صفة الإنسان، الحيوان أو الجماد. واضح؟ نمشيو لونتيتيز. لونتيتيز هي السخرية. بحالاش جبتي جوج في الماط او انت عبقري، او جبتي واحد في الماط او انت عبقري. مثلا ان ايدمي او مات او تي ان جيني. جبتي واحد ونص في الماط او انت راك عبقري. هذه لونتيتيز. اوكسيمور هي الكلمة وضدها، يعني كنتجمع في جملة واحدة كلمة وضدها. بحالاش؟ بحال لا فوا دو سيلونس. لا فوا كنسمعوا لا فوا يعني هو الصراخ، يعني في هذه الجملة هو الصراخ. لو سيلونس هو الهدوء. هنا كنجمع الكلمة وتقريبا ضد ديالها، يعني لوكسيمور هو كلمة وضدها. نمشيو لانافور. لانافور هي تكرار نفس المعنى. انافور تكرار نفس المعنى. اديو لا بين، لو بليزير اديو، يعني كتكرر نفس المعنى ولكن بطريقه مختلفه. ليبربول هي ليكزاجيراسيون، يعني كتزيد فيه. شي مرات كتكون غادا في الزنقه وكتجي للدار كتقول والوالده نموت بالجوع. كاين شي واحد كيموت بالجوع، يعني هذا تيزيد فيه. هذه هي ليبربول، كنزيدو في الحاجه، يعني ليكزاجيراسيون كنزيدو فيه. عندنا لونتي فراز هي تناقض. هو تناقض. لونتي فراز التناقض. مثلا ici c'était le paradis ailleurs c'est l'enfer. هنا الجنة ولهيه النار، يعني كنقولوا تناقض في الكلام. واضح؟ نمشيو ليطوط. شنو هو ليطوط؟ هو التعبير عن القليل ونقص الكثير. يعني كي داير؟ الحمد لله. كي داير؟ لاباس. مثلا عجبتك شي حاجه ما عجبتكش تقول له با موفي، ماشي خايب. اولا شريتي شي كسوه جديده وتجي تسولك صاحبتك تقول لها با جينيال، ماشي واو، يعني ماشي زوين، ماشي واو، يعني كتعبر عن القليل وكتنقص الكثير. واضح؟ لا ديغراداسيون هي التدرج. كتدرج في الكلام. بحال مثلا انا كنموت، انا مت، انا مدفون. هذه كتدرج في الكلمه، يعني كتنطق يلا كتموت، متي، مدفون، صافي. هذا هو التدرج. لا نيميراسيون هو التعداد. هو التعداد، يعني خص تكون عندك قائمه ديال 3 العناصر. مثلا عندي ان ساك، ساك ديالي شنو فيه؟ فيه بورطابل، فيه لاكارت ناسيونال، فيه كتاب مثلا، فيه سوارت. هذه هي القائمه اللي عندي في الساك كنظن. واضح؟ او فيميزم. لوفيميزم هي كتلطف التعبير. مثلا شي واحد مات، ما تقبطش وتقول له في وجهه باق، مات لك باك مثلا، تقول له بركه في راسك، راه مشى عند الله. هذا هو اوفيميزم. ريبيتيسيون على صراحه راسها براسها، هي الكلمه هو التكرار ديال الكلمه، كلمه كتلقاها مكرره بزاف. لا مي طونيمي. لا ميتونيمي شنو هي؟ هي الكنايه. اللي شنو هي؟ مثلا voir ولا boire un verre، regarde la télé، يعني كلمه
وديالها. مثلا فاش كنقولوا غوغارد لا تيلي يعني نشوف التلفازه، هذه كتعني الكنايه. واضح؟ نسيت ما شرطش لكم لواحد الحاجه، هي كاردينو و اوردينو. كاردينو كتعني الارقام 1 2 3 4 شحال ما بغيتي، 1 2 3 0 مثلا 100,000 كذا. اوردينو هو لو دوزيام، لو تروازيام، لو كاتريام، لو سانكيام، يعني الرتب. واضح؟ شكرا بزاف على حسن المتابعه، وكنتمنى انكم تستفدتوا معايا بزاف. وشي دعوه ديال الخير، ولا بغيتوني نشرح لكم شي حاجه حطوها لي في لي كومونتير، وانا حاولت ما امكن نلخص لكم في هاد جوج ديال لي فيديو باش ما نقويش عليكم، واخا هذا شويه طويل مي غتستافدوا فيه بزاف ديال الحوايج. كنتمنى انكم تستافدوا معايا، وكوراج كوراج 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 الدراري، ان شاء الله ما يكون غير الخير وباذن الله. ونتمنى لكم حظ سعيد، وشكرا بزاف على حسن المتابعه، وبسلامه عليكم ان شاء الله. ولا بغيتوني نشرح لكم شي فيديو قولوها لي في لي كومونتير لتحت. باي باي.